فضيحة حقيقية عندنا في الكرة السورية. اتحاد الكرة السوري بيقرر يحرم اللاعب عمار رمضان من المشاركة مع المنتخب حتى إشعار آخر، والسبب غيرته محبته للفريق وللمنتخب، وبده يعلى بالمنتخب لمكان كتير كبير، ولكن نفس المنظومة ونفس العقلية ما بتسمح له. عمار عوض ظهر في التوقف الأخير في إحدى قنوات سوريا والبرامج السورية، وحكى بمنتهى الصراحة عن مشاكل المنتخب وعن العيوب اللي بيشوفها بالمنتخب، وحكى مليون شغلة عن الشيء الكارثي اللي بيتعرض له لاعب المنتخب في المنتخب أثناء البعث. بيحكي لاعب كبير مثل عمار عوض نجم منتخب سوريا بمشاكل المفروض الاتحاد الرياضة والمسؤول عن الرياضة يحاول يحل هاي المشاكل ويتداركها وربما يستقيل، اللي نحن ما عم نعرف نعاملكم. يجي نفس الاتحاد الرياضي بيقرر حرمانه من تمثيل منتخب بلاده حتى إشعار آخر. عمار رمضان برد بهذه story عنده على مواقع ال social media. الرأي لكم والتعليقات لكم.